واستكمالا لحلقات السمارت ووتش الجديدة اللي نازلة من الشركات. اوبو ووتش 3 برو ساعة جاية بمواصفات قوية ومنافس شرس للسامسونج الواتش 5 برو. مساحة كبيرة، طرية رائعة بتكفيك أكتر من 10 أيام، بروسيسور كواد كور، سعر تنافسي هتعرفوه في آخر الحلقة ديت. كفاية إن هو مقابل قيمة عالية جدا كمان بسعر رخيص جدا جدا جدا. خليكم معانا عشان تتابعوا معانا الحلقة دي لاستعراض الساعة اللي معانا النهاردة من شركة اوبو العريقة، اوبو ووتش 3 برو. ابقوا معانا. أعزائي المشاهدين، أغلى جمهور في الدنيا، أخباركم إيه؟ يا رب تبقوا بخير. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم أخوكم أشرف. استكمالا لحلقات السمارت ووتش أو الساعات الذكية اللي أصدرت مؤخرا من الشركات العالمية، النهاردة هنستعرض مع بعضينا ساعة بمواصفات قياسية ورائعة وسعر فعلا مقابل قيمة، وقيمة رائعة كمان. منافس شرس لشركة سامسونج ومنافس شرس للساعة بتاعتهم الجديدة الواتش 5 برو. الساعة اللي معانا النهاردة هي اوبو واتش 3 برو، ساعة مواصفاتها فعلا قياسية وقاتلة، وزي ما بيقولوا بتصيب الهدف في مقتل. السعر بتاعها تنافسي جدا وهتعرفوه في اخر الحلقة، ومش هتصدقوا كمان السعر بتاعها. ولولا الغلو كمان اللي في مصر احنا كان السعر ده كان انخفض كمان. الساعة دي جاية بشكل رائع جديد وطراز من فريد من نوعه، وكانت شبه ساعة كده أصدرتها سامسونج زمان خالص في أول الساعات، أو في أول تصنيعها للساعات الذكية. بس فعلا الساعه بتاعت اوبو النهارده بالمواصفات اللي هتشوفوها وبالصور اللي انتم بتشوفوها دلوقتي والفيديوهات، فعلا ساعه جميله جدا تستاهل المراجعه وتستاهل الشراء. ولو نزلت في مصر ان شاء الله باذن الله ممكن اشتري واحده ان شاء الله باذن الله ونعمل لها انبوكسنج وريفيو كامل عنها. هنستعرض النهارده مع بعضينا الاوبو الواتش 3 برو، ولكن قبل ما نستعرض الساعه مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وتفعيل زر الجرس عشان تتابعونا وتشوفوا كل جديد من الفيديوهات بتاعتنا. صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا لعروض عاملينها على الموبايلات والاكسسوارز. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نراجع مع بعضينا ونشوف الساعة اللي معانا النهاردة، ونقارن مقارنة بسيطة كده بينها وبين ساعة سامسونج الواتش 5 برو. ويلا بينا نراجع مع بعض اوبو واتش 3 برو. يلا بينا. الساعة أعلن عنها في 10 أغسطس، وابتدت تطرح في الصين في 19 أغسطس. عالميا هتطرح إمتى أو محليا في مصر هتطرح إمتى حتى الآن لم ترد أخبار تفيد أو تؤكد ميعاد طرحها. الإشاعات كلها بتقول كمان شهرين بالظبط أو 3 شهور وهتطرح في مصر. أبعاد الساعة دي كالآتي: 50.4 في 38.5 في 12.8، وبالرقم ده هي متفوقة على سامسونج في المساحة والسعة بتاعتها. وزنها 37.5 جرام، متفوقة برضو على سعة سامسونج بأقل شوية. الطبقة الأمامية من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 5، ومحمية بقوة جدا. الفريم من الألمنيوم، وبتدعم ال ESIM حسب الريجن، مقاومة ومضادة للمية بمعيار 580M. بالنسبة للشبكات هي بتدعم ال 2G وال 3G وال 4G وال GPRS وال EDGE. نيجي بالنسبة لمواصفات الشاشة، فالشاشة هتبقى من نوع ال LTPO AMOLED. مساحة الشاشة قوية وعالية جدا عن ساعة سامسونج بمعيار أو بمساحة 1.91 إنش. ريزولوشن الشاشة 378 في 496 بقوة 327 بي بي اي أو بيكسل بير إنش، وبتدعم الأولويز إن ديسبلاي. ألوان الشاشة بتوصل ل 16 مليون لون.
نيجي بالنسبه لنظام السيستم اللي هتبقى مدعمه فيه، هتبقى مدعمه باندرويد وير او اس انترناشونال، ده بالنسبه للانترناشونال. اما بالنسبه للساعه الصينيه فهتبقى مدعمه بالاندرويد ولكن بواجهه الكالر او اس واتش 3.0. البروسيسور بتاعها من شركه كوالكوم سناب دراجون، وده بيتيح لها التفوق والقوه عن ساعه سامسونج اللي نازله باكزونس دبليو 920. غير كده كمان الاعتماديه بتاعه البروسيسور ده هيبقى 4 نانومتر من النوع ال W5 بلس الجيل الاول، برضو بعكس او بتفوق عن البروسيسور بتاع سامسونج اللي نازل باعتماديه 5 نانومتر. نيجي بالنسبة للكورات فهي مدعمة بأربعة كور أو كواد كور، برضو بتتفوق على الساعة بتاعت سامسونج اللي هي دول كور أو كورين بس. قوتهم أو قوة الأربعة كور دول 1.7 جيجا هرتز، مسمى كورتكس A 53، ومدعمة بالجي بي يو أو وحدة رسوميات الأدرينو A 702. هنشوف التوليفة دي كده بتتفوق فعلا التوليفة دي عن توليفة الساعة السامسونج وبقوة جدا، بحيث ان قوة المعالج نفسه من شركة سناب دراجون او شركة قصدي اسف كوالكوم فعلا قوي واحدث حاجة في السوق نازلة، وده هيديها نسبة التفوق الاعلى في وسط الساعات اللي موجودة في السوق، حتى كمان على الواتش 5 برو. نيجي بالنسبه لكروت الميموري، ما بيركبلهاش كروت ميموري ولكن الذاكره الداخليه بتاعتها بتصل ل 32 جيجا بايت، برضه متفوقه على الساعه بتاعت سامسونج البرو اللي بتيجي ب 16 جيجا بايت بس. اما بالنسبه للرامات فالرامات بتبقى 1 جيجا بايت رام، ولكن بالنسبه لسامسونج بتبقى 1.5 جيجا بايت رام. نوع الذاكره اللي نازله بيها ساعه اوبو من نوع الاي ام ام سي 4.5. الساعه ما بتدعمش او ما لهاش او ما فيهاش كاميرا سواء خلفيه او كاميرا سيلفي، ولكن بيدعمها اللاود سبيكر موجود، وكمان صوت رائع وقوي جدا، وما بيدعمهاش وجود جاك او يركب لها جاك 3.5 ملم. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن فالبلوتوث بيدعم الفيرجن 5.0 وبيدعموا ال اي والاي 2 دي بي. واي فاي بيدعم الواي فاي، الجي بي اس موجود والان اف سي موجود. للاسف ما فيهاش انفراريد ولا راديو ولا يو اس بي طبعا، او ما بتدعمش يو اس بي من نوع التايب السي. نيجي بالنسبه للسنسورز فهي بالنسبه للسنسورز دوت بتدعم جميع السنسورز اللي موجوده في كل الساعات اللي موجوده اليومين دول، خاصه المستشعرات اللي فيها بتتابع او بتدعم التسارع والجيروسكوب والبوصله والباروميتر ومستشعر لقياس معدلات ضربات القلب، مستشعر لقياس تشبع الاكسجين في الدم، بالخلاف طبعا ان هي المستشعر اللي بيحس بالميه ومقاومه للغبار والاتربه بصوره قويه جدا. نيجي بالنسبه للبطاريه، سعه البطاريه وزي ما بتقول اوبو هي 550 ملي امبير، بتكفيك اكتر تقريبا او 10 ايام، من 7 ل 10 ايام، من النوع الليثيوم وغير قابله للازاله. بينزل من الساعة دي اللونين البلاك والسيلفر، ونوصل دلوقتي لآخر حاجة في الحلقة عشان نعرفها، وهي سعر الساعة دي. سعر الساعة دي المقدر ليها بالدولار 280 دولار، متفوقة على سامسونج اللي بتصل سعرها لأكتر من 380 دولار، يعني بالمصري تقريبا 5000 جنيه مقابل ساعة سامسونج اللي بتوصل ل 9000 جنيه قبل الجمارك يا جماعة والضريبة. وهنا التفوق والريادة هنا لأوبو برضو في الموضوع ده، خاصة في الفترة اللي احنا فيها ديت. بالنسبة لعيوب الساعة أنا مش شايف لها بصراحة أي عيوب، لو حضراتكم شايفين أي حاجة يا ريت تنبهونا ليها أو تقولوا لنا في الكومنتات. أما بالنسبة لمميزاتها فطبعا هي مقاومة للغبار، بتدعم الفور جي، الرامات بتوصل لواحد جيجا، المستشعرات اللي موجودة فيها قوية جدا، خاصة معدل ضربات القلب والدم وتشبع الأكسجين. معاها طبعا بروسيسور، وده الاهم جدا، من شركه كوالكوم، وده سناب دراجون الدبليو 5 بلس اللي هو الجيل الاول، طبعا اعتماديه 4 نانومتر، والتفوق هنا ليها بقوه جدا بنسبه يعني تقريبا نقول 95% بسبب دقه المعالج اللي بيعمل العمليات وسرعه العمليات والحسابات داخل الساعه ديت. لو توفرت الساعه ان شاء الله باذن الله ممكن نشتريها، او نقول لاوبو تبعت لنا واحده نعملها انبوكسنج وريفيو.
ونشوفها مع بعض ان شاء الله باذن الله. لغايه ان احنا وصلنا تقريبا لنهايه الحلقه. ما تنسوناش زي كل مره، ومش هنسى اوصيكم: السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، تفعيل زر الجرس عشان تعرفوا اجدد فيديوهاتنا ان شاء الله باذن الله. مش بس كده، كمان الصندوق بتاع الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا لبعض الاكسسوارز والموبايلز اللي عاملين عليها عروض. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.